اليوم العشاء مالتنا سمك مقلي ورز احمر، بس وين؟ اكيد على الشاطئ. هنا عندنا الجدريه مالتنا مخلين بيها الزيت ومخلين بيها المعجون والبصل، واكيد قرنفل ما ننساه. راح نخلطهم بهالشكل هذا على مود يحمس، يعني عندنا المعجون، وبعدين راح نضيف عليها الرز بهالترتيب هذا. بعد ما ضفنا كيلوين من الرز، هاي الكمية راح نضيف عليه شوية مي على مود يغطيه، وراح نسد عليه ونخليه لحد ما يستوي. شوفوا الشكل مالته كلش هواية معدل ومرتب. بعدها نجيب الصاج مالتنا ونخليه بيه زيت ونبدا نقلي السمك بهالترتيب هذا. طبعا هذا السمك فراشه بدون عظم، فقط العمود الفقري. okay عيني، هسه راح نبدي نقلب بيها يمنى يسرى لحد ما يبدي ياخذ لون عندنا كلش حلو والذهبي المقسب اللي دائما تشوفونه، وكلش معدل لان ما ضفنا له غير بس ملح، ماكو اي اضافات. هنا الرز مالتنا صار مرتب. نجيب الصياني، راح نبدا نفرق بالرز، واكيد نرتب السمك بهالترتيب هذا وبهالشكل المعدل. سوينا ثلاث صياني، خلينا على كل صينية يعني اقل وحده تقريبا 6 قطع. هذا الشكل النهائي.